أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني وإذ قال ربك للملائكة إني إني جاعل في الأرض خليفة. إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها من يفسد فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. قال قال إني أعلم ما لا تعلمون. इन्नी में मत करिए قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها و- وعمل وعلم آدم الأسماء وعلم آدم الأسماء وعلم الآدم الأسماء وعلم وعلم آدم الأسماء وعلم آدم الأسماء كلها وع- وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة ثم عرضه على الملائكة فقال ثم عرضهم هم में मीम साकिन के बाद हुरूफ हल्की में से आइन है, इसलिए वहां पर इजहार पढ़ेंगे। ठीक है। जी जी। ثم عرضهم ثم عرضهم على عرضهم على الملائكة على الملائكة على الملائكة على الملائكة فقال أنبئوني فقال أنبئوني بأسماء
بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إنك أنت إنك أنت العليم الحكيم बस 29 आयत से लेकर 32 आयत तक सबक आपकी ठीक है इसको जी जी तजवीद के साथ आप याद करें चलिए जी इंशाअल्लाह